هاي، أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من الألعاب بودكاست السيادة الفردية. وهيدي الحلقة من سيجمنت جديدة عم نعملها بالألعاب بودكاست. قد فيديو جديد هو كتير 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 قوي للجيجا تشات ما غيره مايكل سايلور هو المدير التنفيذي لشركة مايكرو استراتيجي. كل اللي هيك متابعين عن أخبار البيتكوين وهيك بيعرفوا إنه مايكرو استراتيجي حطوا الكاش تبعهم كله بالبيتكوين، يعني حولوا الكاش على البالانس شيت تبعهم لبيتكوين، وصار لهم من وقت ما بلشوا اشتروا بعتقد بتذكر من أبريل أو ماي تقريبا اشتروا أول ما بلشوا يشتروا بيتكوين. صار لهم من وقتها عم بيشتروا أكتر بيتكوين، يزيدوا البيتكوين على البالانس شيت تبع الشركة. اليوم كان في عنده فيديو اللي هو كان عم بيعمله مع إذاعة اسمها كيتكو نيوز. الأسئلة اللي انسألت هي كانت 2 parts، بس أنا راح أحضر الجزء الثاني بس. أول شيء نسأل عن الفيديوز تبع بيل ماير اللي هو كوميديان، عنده هيك شو على التي في بأمريكا، بحب يعمل نكت ويركز على مواضيع معينة. وساعة بأحد الحلقات صار يحكي عن البيتكوين وهيك عمل كم نكتة. الحقيقة إنه مايكل سايلور ما كتير هضم النكتة ولا أنا حتى هضمتهم، وحيالله حدا فاهم البيتكوين عن جد ما كتير رح يهضم هدول النكت. هلا هون بيفرجونا بهذا الفيديو عن هذا الأمور، وكمان حكي أكتر مايكل سايلور عن فكرة البيتكوين إنه كتير بيصرف طاقة، ولا بيعتبروا إنه البيتكوين هالقد بيصرف طاقة، وفسر إنه قد إيه عن جد بيصرف طاقة البيتكوين، وإذا هذا الشيء بخوف البيتكوين أو رح يخفف له من إنه العالم تتبنيه أكتر. وكمان رجع حكى عن قد إيه ممكن العالم تبع البيتكوين من ناحية السعر، قديش العالم رح تصير أكتر انترستد بهذا الموضوع وإلى آخره من قصص. فهلا حنشوف كل هيك لقطات من هذا الفيديو، ونجرب هيك نقرأ كل وحدة أو نحلل كل وحدة ونشوف شو عم بيقول، لأنه كتير كتير حلو الفيديو وكتير مثير للاهتمام. ومايكل سايلور يعني الطريقة اللي بيحكي فيها بيعرف يفسر البيتكوين أكتر من كتير عالم يعني جربوا يفسروا البيتكوين، وبيوصلها بطريقة كتير سلسة وبلا ما لفوا دوران يعني. فرح نبلش هلا. Substantial inflation across his companies, but you clearly don't agree on the best way to hedge against inflation. Buffett was cited by comedian Bill Maher, who's now become a big Bitcoin basher, and Maher dedicated a big chunk of his recent show to criticizing cryptos. It was a 10-minute long tirade, so we spliced a few of the highlights, and I want to get your thoughts on them. Let's watch. Maybe this is why Warren Buffett says cryptocurrencies basically have no value and they don't produce anything. What you hope is that somebody else comes along and pays you more money for them later on, but then that person's got the problem. In terms of value, zero. هذا الكوت باي وارن بافيت. معروف انه وارن بافيت عنده مثل كريتيك للبيتكوين، منه معجب كثير بالبيتكوين، وهذا شيء معروف. جرب هون بيل ماهر انه يحطه بالنكتة او ما بعرف شو يعمل. خلينا نكفي. Or as another analyst put it, it's an open Ponzi scheme. It's like having another analyst. مين الاناليست؟ نسيم طالب. an imaginary best friend who's also a banker. There is something inherently not credible about creating hundreds of billions in virtual wealth with nothing ever actually being accomplished and no actual product made or service rendered. It's like Tinkerbell's light. Its power source is based solely on enough children believing in it. تينكربell. لا بدك تنزع بيتر بان. أبداً ما دخل الموضوع، وعم يحكي بشيء كتير بلا طعمة. والطريقة اللي عم يجرب يوصلها إنه عم بيقول لك إنه البيتكوين ما عنده قيمة، لأنه ما في له قيمة أو ما في له قيمة بالأصل تبعه ما له قيمة. بس هيدي الفكرة بالاقتصاد، خاصة بالاقتصاد الكنزي، إنه لازم الشغلة يكون عندها قيمة معينة أو قيمة بطبيعتها عندها قيمة. بلاقي هذا نوشن غلط كتير وسردية غلط كتير. كل شيء بالاقتصاد
هو القيمة بتجيبها من العالم، من الطلب على هيدي السلعة، على هيدي الخدمة أو حيالله شيء. القيمة بتجي من العالم، لأنه القيمة هي 100% subjective، يعني القيمة العالم بتحددها، مش حدا بيحدد القيمة. فخلينا نشوف شو رد مايكل سايلر على هذا الموضوع. Maher certainly not mincing his words. So why is he wrong, Michael? What is the intrinsic value of Bitcoin beyond the fact that people have ascribed value to it and believe in it? Again, it's the most disruptive technology of our lifetime, and so it's the butt of jokes. Comedians will make fun of it. I imagine that comedians probably made jokes about planes, trains, and automobiles in their time. Jokes about trains and automobiles. هيك مايكل سايلر. وحش على فكرة هذا الشيء مزبوط، لأنه في فيديوهات لبيل مار كمان عم بيتمسخر على إنه السيلولار صار فيك تصور فيه بوقتها ما بعرف بال2000، يعني إنه شيء بيضحك إنه صار فيك تليفون تصور فيه. معه حق يعني. هذا بعتقد حضر هذا مشهد مايكل سايلر ومن هون جاب هذه الفكرة. He's wrong because you could knock them off one at a time. The greater fool observation, why is he wrong about that? He's wrong because when the Romans pumped water into a reservoir, they didn't put it in the reservoir because they thought a greater fool would pay them more money for the water in the future. They put it in the reservoir because they thought they might need water in the future. When you actually store food in a refrigerator, you don't put it in the refrigerator because you're going to sell it to a greater fool in the future. You put it in the refrigerator because you think you might be hungry in the future. And when you charge your battery... بكل بساطة يعني هذا مفهوم المصاري بكل حذافيره. إنه العالم المصاري مش معمولة أنا جيب مصاري أو جيب ليرة لبنانية أو دولار وروح أشتري فيها قهوة. أوكي، هذا أحدى أهمية المصاري، إنه فينا استعملها تجيب غراض تاني. بس أنا يمكن هلأ ما بدي قهوة، يمكن بعد شهرين بدي قهوة، يمكن بدي أشتري مصنع قهوة. أوكي، لازم يكون في عندي شيء خليني أحفظ هيدي القيمة، طب بعدين أحقق هدول المشاريع اللي عندي إياهم براسي. فهيدا الشغلة الاقتصاد الكنزي والاقتصاد اللي بدنا نسميه الشعبوي أو المينستريم هلا الأكاديمي إذا فينا نسميه، بيحكي بهذا المنطلق. كل شيء بنخليه معنا لبعدين، كأنه عم نبني بونزي سكيم أو شيء تنعطيه للجريتر فول، أو المعنى قصدهم إنه الغبي الأكبر نبيع له. هذا شيء غلط 100%. Battery, you don't put electricity in a battery because you want to sell it to a greater fool in the future. You put electricity in your battery because you need the power in the future. So he doesn't understand that this is really, in essence, storing energy for future use. And the idea that you shouldn't store energy for future use is a silly notion, right? And I think there's biblical stories about, the comedian making fun of people that stored up, during times of plenty against a famine. And then 7 years of famine come, and the people that actually stored the food live, and the people that didn't store the food starve to death. So Bill is like making light of storing energy in order to live a better life in the future. People that don't understand energy systems, right? They don't understand reservoirs. They don't understand batteries. They don't understand aqueducts. They don't understand refrigerators, right? They just don't understand. But if he understood it, then he wouldn't make that joke. Well, maybe. Exactly. يعني بيل مار ما إنه فهم شيء، ما بيعرف كيف البيتكوين بيشتغل، ما بيعرف كيف الطاقة بتنحفظ، ما بيعرف كيف الوقت بينحفظ. سيمبلي ما إنه فهم شيء، أو يمكن فهم وعم يجرب يعمل حاله مش فاهم بس يضحك العالم. يعني مثل ما عم تشوفوا هون ردة فعل مايكل سايلر، يعني أكيد ما استخدم هذا الشيء، ولا حدا فاهم البيتكوين عن جد بيستخدم هذا الشيء. وصراحة يعني البيتكوين مش قصة إنه البيتكوين شيء إنه ما فينا ننكت عنه أو نعمل نكتة شيء كتير مهم وشيء كتير حلو. وإذا بفوتوا على البيتكوين تويتر بتشوفوا في ميمز ليوم الميمز، وفي اشياء كتير بتضحك واشياء مهضومة، بس مش عم تكون النكتة بهدف انك توصل فكرة غلط.
سو هون بتصير بشعة وهون بتصير إنه عم جرب تعمل شيء ما لازم ينعمل ومش وقته صراحة. Well, maybe he'll watch this interview and some of your other interviews and get a better grasp of it. But I get your point. Obviously, store a value. حبيت هون ميشيل صراحة بهيدا الانترفيو ميشيل she's great. حبيت الأسئلة تبعها وكيف تعطيه وقت لمايكل سايلور يحكي وكل شيء. وهون حبيت إنه كأنه هيك كبت شيد على بيل مار إنه روح حضر مايكل سايلور يعني تعلم شوي. A way to store energy, but on the whole topic of energy, he did also go off on how environmentally unfriendly Bitcoin was raging on about the massive carbon footprint. I mean, the stats differ. Some say Bitcoin has a carbon footprint comparable to that of New Zealand, that it consumes more electricity than the entire annual energy consumption of the Netherlands. I mean, various different stats from various different sources, according to the Cambridge Bitcoin Electricity Consumption Index. هون في هيدا الناريتيف بيقولوا إنه البيتكوين بيصرف طاقة كتير قد نيوزيلاند وقد السويدن قد كتير بلدان يعني. وهلا هون بعتقد حيفسر مزبوط مايكل سايلور شو المقصد قد ايه عم بيصرف مصاري، اذا هذا الشيء بيعتبر كتير ولا لا، واذا بيعتبر هذا الشيء ك خسارة لهيدي الطاقة ولا عن جد عم تنحط بمكان تستعمل فيه بشكل مزبوط. وهيدا السردية يعني في نوعين من العالم، في عالم بتشوفها انه هيدا الشيء كتير منيح لكن حدا حامل البيتكوين، اذا البيتكوين عم بيصرف طاقة يعني الطاقة عم تنصرف تتحميله هيدا النتورك، تتحميله الشبكة تبع البيتكوين، وعم تحميله مصرياته بالنهاية، عم تحميله هيدا الوقت والطاقة اللي هو مخزنة. ففي سردية تانية بتقول انه عم نصرف كتير طاقة على شيء بلا طعمة وهذا الشيء يمكن يؤدي لكوارث طبيعية وإلى آخره وإلى آخره. هذا هون تنشوف شو بده يقول مايكل سايلور. Well, first of all, I think there's something cruel and tasteless about an entitled rich white male that wants to deprive billions of poor women and children and men in Africa, Asia, and South America of the basic human right of economic self-preservation so he can هذا كثير قوية هون. اللي عم بيقولوا انه حبيت التعبير وجه لميشيل انه شو، بس انا 100% يعني بيتكوين ان شاء الله يكون بيصرف كتير انرجي، ان شاء الله يكون بيصرف اكثر من ما بعرف قد ايه، بس البيتكوين هو شيء ضروري العالم عايزته. اوكي، خاصة ان العالم اللي عايشة بمطارح منا قادرة تحفظ الطاقة تبعها والوقت تبعها إلا بهذه الطريقة، ما نقدر تحفظ المصاري تبعها إلا بطريقة البيتكوين. والبيتكوين عم يخليهم يطلعوا من الفقر تبعهم، عم يخليهم يفوتوا بالاقتصاد العالمي ويقدروا يشتغلوا على الانترنت ويطلع لهم مصاري ويحفظوا هيدا المصاري بشكل مخيف بشكل كتير منيح، لأنه في عنا هيدي الشبكة اللي هي محفوظة بهيدا الكمية الهائلة من الطاقة اللي هن الماينرز بيشغلوا كرمال يحفظوها. هون عم بقول مايكل سايلور انه بيل مار عم بينكت على هيدي الشغلة وعم بيجرب انه يخلق هيدي اللي بيسموها الفاد او الكذبة عن البيتكوين كرمال بس يجرب انه يضحك العالم ويضحك مثل ما قال انه اي وايت ريتش ميل او شيء هيك، انه يو ار ريتش. يمكن كرمال هيك انت ما بتلاقي البيتكوين شيء مهم، لانه مصرياتك موجودة وعندك انكم من انك تضحك العالم عن شيء العالم اكشلي عايزته وعم بتهربهم منه. فهون مايكل سايلور يعني ابدا ما رحبوا فيها، وحبيت الشيء اللي قاله. بعتقد هيدا الاندفاع اللي عنده اياه حيلا بيتكوينر عنده مبادئ وعنده بحب يفوت ويطلع اكثر على الموضوع. كل شخص عنده مبادئ، ما بحب حدا يجرب انه يكسر له هول المبادئ ويجرب انه يخترع نوع من الكذبة كرمال هيك يشوه صورة معينة وكرمال شو كرمال يضحك عالم ويطلع له مصاري بالنهاية. spent 100 hours studying it. The world generates 160,000 terawatt hours of energy a year. Of that,
50,000 terawatt hours of energy is wasted, like 30%. Of that, 120 terawatt hours is used to run the entire Bitcoin network. To put that in perspective, that's 7.5 basis points of all the energy. اوكي لكن كتبت هون الشيء اللي عم بيقوله مايكل سايلر ويعني واو اوكي اللي قالوا انه 160 ألف تيراوات اور بير يير العالم كله بيصرف هالقد بيصرف طاقة 50 ألف من هدول ال 106 ألف هن طاقة مكبوبة بالزبالة أو خسارة يعني wasted 30% يعني من كل هذه شو ومن هدول ال 106 سوري منهم 160 ألف في 102 بس تيراوات اور بيستخدمون البيتكوين نتورك أو شبكة البيتكوين تقدر تمشي حالها وتقدر تمشي بشكل مظبوط وهذا الشيء بيجعلها 7.5 بيسس بوينت من كل الانرجي اللي بتصرف على العالم. يعني هالقد البيتكوين منه عنده هالمفعول كبير على صرف الطاقة وشغلة يعني ما بعرف كيف كل هالجامعات المينستريم ميديا بيجربوا يحكوا عنها بشكل عاطل انه البيتكوين عم نصرف طاقة على شيء بلا طعمة كمان انتر جريمة. فهون يعني فسرها بشكل كثير هين وكثير سمبل وبعتقد هذه المعلومات موجودة وين ما كان لمين ما بده حدا يفوت ويتأكد منها عن جد بكل هالبساطة يعني. Uses more power than a small country. Bill Maher uses 10 times or electricity that costs 10 times as much as the electricity used in the Bitcoin network to enrich himself. And he's not really thinking about it. If you take all the energy used in the Bitcoin network, it amounts to 25 basis points of all the wasted energy. So 0.25% of the wasted energy in the world offers the hope of a decent life to 8 billion people and solves an economic problem. But the 25 basis points is of the wasted energy because the Bitcoin network is the bidder of last resort for all energy. So if you eliminated Bitcoin from the world and you robbed the billions of people of a decent chance at a decent life, then you wouldn't stop any waste. You're still going to waste 50,000 terawatt hours of energy. So he's focused upon a nothing. If you actually study the Bitcoin network, you'll find that there's about $1 trillion of assets under management. It's secured by about $2 billion worth of energy a year. Call it 20 basis points. 20 basis points of the energy in the network is the cost to secure it. Now that energy probably costs about 2 cents a kilowatt. هون كمان بيرجع على قصة بيل مار عم بقول إنه بيل مار تيعمل الشو تبعه بس تيعمل الشو تبعه عم بيصرف طاقة 10 مرات أكثر من كل البيتكوين شبكة البيتكوين 10 مرات أكثر. وهذا شو عم يعمل؟ عم يعمل شو 3/4 يمكن سخيف وبس يضحك العالم ويقبض هو مصاري يضحك العالم على اشياء ومواضيع غلط والزيادة على هيك عم بيعمل مس انفورميشن عم بيعطي مواضيع عم بيحكي مواضيع يمكن منه درسها مزبوط بس يضحك العالم ومثل ما هي generate some laughs. So كمان مرة تانية يعني مايكل سايلر كتير قوي بهذه الشغلة وفسر موضوع الطاقة تبع البيتكوين بشكل كتير مخيف. Hour. That's what's being paid for it, maybe. And in many cases, it is literally discarded energy and there is zero value for it. No one would pay anything for it. So its marginal value of the human race is literally zero. Whereas the marginal cost of consumer energy and industrial energy is 9 to 11 or 11 to 13 cents a kilowatt hour. When people are watching Bill Maher on their iPads and their iPhones, they're paying at least 13 cents a kilowatt hour. Plus, they pumped it into their lithium-ion batteries on their devices, which probably jacked up the cost by a factor of 10. He's got no problem with them getting laughs, right? Wealthy people getting laughs on expensive energy. Meanwhile, people that are destitute in the rest of the world have a chance at a decent life using marginal cast-off energy, and anybody would deny them that.
I can only say, giving him the benefit of a doubt, he's a comedian and he's playing this for laughs, and his job is to act like a fool. And if you take economic, political, or technical advice from a fool, what does that make you? All right, well, let's point taken, but let يعني هون ماشي بهدله على الاخر لبيل مار، وكمان عطى اكثر statistics عن الموضوع، انه يعني اللي بيحضروا له عم بيحضروا له بيل مار عم بيدفعوا من 11 ل 13 سنت كيلو وات اور تقدروا يحضروه على اللي هو اكثر بكثير من البيتكوين نتورك اللي هو تقريبا 2 سنتس بير اور، وزيادة عن هيك انه عم بيحضروه يمكن من اللابتوب او من الايباد او هدول الاشياء فيهم ليثيوم باتري، والليثيوم باتري تستخرجها كمان بدك تستعمل كتير طاقة تقدر تستخرجها وتحطها بهدول الأجهزة. لكن يعني صار عندنا هون مثل ما قال فاكتور اوف 10 زيادة على قصة استخدام الطاقة وتضييع الطاقة. بس مثل ما عم قال انه يمكن بالمار ما بيعرف هذا الشيء وما بيهمه يعرف هذا الشيء، مهم انه عم يطلع مصاري والعالم عم تحضره. ف يعني هو كان كتير قاسي عليه مايكل سايلر وحقه يعني صراحة حقه. There'll be 5 billion people or more with mobile wallets, with digital currency and digital assets, and Bitcoin will become the global settlement network and the global synchronization network for all of them. What Bitcoin does is it allows you to establish a trusted relationship with a counterparty, and that means, there's a phrase, the secret to a successful relationship is shared values. And that's the truth with two people, and it's the truth with two companies or two countries. So shared values requires a value network. And so Bitcoin is a shared value network. And I can say, for example, that in 20 years of trying, there's no way that my company could do business in Nigeria. There's no way that a bank in the US can trade easily with a bank in Nigeria or Lebanon or Iraq or between Nigeria or Zimbabwe and Argentina, because of the difficulty of establishing trust in the fiat monetary. كان هون مايكل سايلر انسأل عن شو التطلعات له للبيتكوين وقديش ممكن تصير ووين ممكن تصير بالمستقبل، وعم بيشرح لميشيل انه البيتكوين حيخلق مثل شبكة ثقة بين العالم كله. بصير في عندك بنك بأمريكا بيقدر يشتغل مع بنك بنيجيريا، مع بنك بلبنان، مع بنك بالصين، بلا ما يكون في عندك هدول التشابكات السياسية والتشابكات القومية والحروب إلى آخره. يعني صار في عندك لأنه صار في عندك values قيم متشاركة بين العالم، هي القيم تبع البيتكوين، إنه عندنا نتورك، عندنا الشبكة هي مسؤولة عن تعدين البيتكوين. في بروتوكول ما بيسمح لهذه الشبكة أو لهدول الأعضاء اللي هن بالشبكة إنه يعدنوا أكثر ما لازم يعدنوا أو يعملوا أي خلل بالنتورك. يعني من أول ما خلق البيتكوين لهلا 100% ماشي النتورك، ولا أي دقيقة وقف يشتغل أو طلع عن البروتوكول اللي حطه ساتوشي ناكاموتو ب 2009. خلق البيتكوين هدول القيم المشتركة، وصار اليوم شركة بالصين فيها تشتغل مع شركة بلبنان، صار فيها تشتغل مع شركة بأمريكا، فيها تشتغل مع شركة بنيجيريا، بمصر، بالسعودية، بفرنسا، حيالله بلد، بلا ما يكون في عنا هالمصالح المتضاربة مع بداية الجلوباليزيشن وهذا التريد اللي عم بيصير من بلد لبلد. يعني كان في عنا مشكلة اقتصادية اجى البيتكوين يحلها هالقد بكل بساطة، وبما انه صار في عنا حل لهيدي المشكلة، العالم ما راح تقعد وتصير تقول انه خلينا نفتش على حل تاني، لانه الحل صار موجود. والمسألة هي مسألة وقت، انه ايمتى العالم رح تلاحظ انه هذا الحل صار موجود وبصيروا يطبقوا البيتكوين وبصيروا يستعملوه بين البلدان وبين الشرك وبين الافراد حتى. It won't come from Bitcoin because Bitcoin it's capped at 350,000 transactions a day. Now you could say, the critics say 350,000 transactions, that's not fast enough to be a currency. Correct. It's not fast enough. Well, if I could move an aircraft carrier every 150 milliseconds
for the rest of your life and I could teleport it anywhere on Earth, it'd be fast enough to win a war. If I could move all of Manhattan 7 times a second anywhere in the universe, that'd be pretty powerful. So what Bitcoin is a settlement network to move blocks of $1 billion of energy 7 times a second between PayPal and Amazon and Google and Facebook and JP Morgan and Fidelity and Zimbabwe and the government of Turkey, right? And the government of Japan and the Bank of China. That's what that is. And it scales because we go from moving 100 million to 1 billion to 10 billion to 100 billion. If I told you I can move all of San Francisco in 130 milliseconds anywhere in the universe, well, you would think that's pretty cool. But if I said to you, oh, I've only got 7 transactions a second, Visa runs fast, you say, well, that's pretty crappy. It's just a question of what you're moving. So when you think about it like that, what you see is the settlement network is the granite upon which you build the 21st century economy. The application layer is PayPal and Google and Apple Pay and Amazon Pay and Fidelity and your life insurance policy and the ETF and maybe it's like the city of New York borrows $10 billion, buys Bitcoin and eliminates taxes forever to the benefit of everybody in New York. That's a derivative, right? That's right. They could do that. Turkey could go and they could buy $5 billion of Bitcoin in their central bank treasury, and then that would be worth 50 billion over the next 5 years, and they could strengthen their currency, and 50 million people in Turkey would in essence have a Turkish lira, which is a derivative of Bitcoin. So you're thinking about how does the world scale, right? How do you scale this thing? Most people, they get it wrong. They think, well, it's got to scale on the base layer. They're just tragically uninformed. We don't need to scale on the base layer. You want to fix your country like Nigeria or Zimbabwe? The way you fix your country is you buy $2 billion, $3 billion worth of Bitcoin and you issue currency backed by the Bitcoin. That is the Bitcoin standard. And every one of your citizens stops starving to death and they live a decent life. So I think that you're going to see that everywhere. Right? And it's a race. Well, who's the kingmaker? Bitcoin's the kingmaker. If Facebook adopts Bitcoin before Apple, it's good for Facebook. If Facebook doesn't, it's good for PayPal. If PayPal doesn't, it's good for Square. If Apple does, it's bad for Google. Right? So there's going to be a battle between big tech. There's going to be a battle between Fidelity and PIMCO. Which fund company? There's going to be a battle between the insurance companies. Who do you want? The insurance company that gives you, like, what if I just collected $1,000 once and the life policy was free, no premiums for the rest of your life? Wouldn't I want that one, the free one? Right? So in every single industry, the way that you win is you adopt a thermodynamically sound monetary network as the underpinning. You're going to build Manhattan, build it on granite. What is Bitcoin? Bitcoin is granite in cyberspace, right? It's the most stable property in cyberspace. So any country, any city. واو يعني حبيت الملامح وجه ميشيل بكل هاي الابيسود. بحس يعني حيلا حدا هيك جديد عن البيتكوين عم بيسمع عن مايكل سايلور عم بيقول انه واو، عرفت كيف؟ ف يعني اسئله عن السكيلابيلتي تبع بيتكوين، صار في ETFs على البيتكوين وكل هالاخبار. فصار يقول له هون مايكل سايلور انه البيتكوين ما حيصير عنده سكيلابيلتي باللاير الاصليه تبعه، يعني مش على الشبكه الاصليه، الشبكه الاساس تبع البيتكوين مش هي رح يكون عليها سكيلابيلتي، بينما الشبكه الاساسيه معموله او حتصير كشبكه لتخليص كل الترانزاكشنز، لتخليص كل المعاملات على صعيد العالم كله بشكل سريع. يكون عم تقدر انت تمشي تشيل مليار دولار من امريكا تحطهم بالصين، تشيل ملياران دولار من الصين تحطهم بلبنان الى اخره بشكل كتير سريع، وبلا ما يكون عندك ثقة بحدا تاني يعمل لك هيدي الشغلة، لأنه بتنعمل دغري على شبكة البيتكوين. وكمان هون شغلة كتير قوية قالها إنه البيتكوين هو حيكون
الشيء اللي بيستعمل كمان تغطي فيه العملات التانية تبع العالم اللي هن بيكونوا الديريفاتيفز تبع البيتكوين. يعني إذا اليوم مثلا نيويورك اشترت بيتكوين، فيها تشتري بيتكوين وتعفي كل العالم من الضريبة، لأنه البيتكوين ما بيخسر من قيمته، حيضل يربح قيمته. وهون هذا بيكون مثل مدخول للدولة أو الحكومة تبع نيويورك. رجع صار يقول هون إنه البيتكوين حيصير مثل عملية سباق بين الشركات وبين الحكومات، إنه مين في يجمع أكتر بيتكوين. إذا جوجل اشترت بيتكوين، فيسبوك خسرت، لأن جوجل صار معها بيتكوين أكتر من فيسبوك. إذا باي بال اشترت بيتكوين، سكوير صارت أقل من باي بال. يعني حنوصل لمحل حتصير البيتكوين شيء أساس لكل هدول الشركات الكبيرة وللحكومات الكبيرة. حيصير في سباق على مين في يجمع بيتكوين أكتر، لأنه it's as simple as that. يعني اليوم مايكل سايلور بالطريقة اللي بيحكي فيها منه عم يجرب إنه يبيع للبيتكوين. أحسن له إنه ما يجرب يبيع للبيتكوين، يجمع أكتر قبل ما يطلع سعره. بس اللي عم يجرب يعمله هو إنه يوعي العالم، يوعي الأفراد إنه هذا الشيء أمر واقع، والعالم حتصير أكتر وأكتر مع الوقت واعية على هذا الشيء، وحتصير تشارك بهذا السباق على مين في يقدر يجمع بيتكوين أكتر. لكن هيدا هي اليوم اللي قلنا بهذه الحلقة من القلعة بودكاست. حبينا هيك نعمل مثل تعليق صغير على هذا الفيديو. أكيد رح يكون اللينك تبع هذا الفيديو بالديسكريبشن، كمان رح أحط البارت 1 اللي بحب يحضره كمان. بحب أقول إنه مايكل سايلور من أفضل العالم نجت على البيتكوين سبيس، وعنده كتير بودكاست وانترفيوز على يوتيوب وغيره بيحكي عن البيتكوين وبيفسرها بطريقة بنظرة جديدة. يعني عطى السبيس نوع من تعليم هيك كتير صلب للسبيس، وحفز الاقتناع على كتير عالم بالبيتكوين. بحب أشكر أكيد لمايكل سايلور على هيدا الشيء، يعني على تفسيره على الوقت اللي بيعطيه تيفسر البيتكوين. وبنصح كل العالم تفوت وتحضر مايكل سايلور أكتر. وكمان بنصح كتير عالم إنه يجربوا يعملوا أكتر أبحاث عن الشيء اللي بيشوفوه، خاصة بالميديا المينستريم، إنه البيتكوين مش منيح للطبيعة وبيصرف كتير انرجي وغيره من هالأمور اللي بتلخبط العالم وبتضيع العالم. وجرب هيك يفوت أكتر in details ويعرف شو المقصد من إشياء معينة وشو المقصد من إشياء تانية. وهي بالنسبة لي يعني اليوم. مرسي لكل اللي حضرونا. لكل حدا عنده تعليق معين أو بحب يشارك بهذا الحوار، أكيد بليز فيكم تعملوا كومنت هون، رح رد على أي سؤال أو على أي استفسار أو أي فيدباك بتحبوا تعملوه للقلعة بودكاست. وكمان فيك تعملوا لنا فولو على @قلعة بودكاست على تويتر وعلى انستغرام. كمان فيكم تتواصلوا معنا هونيك وتعملوا DM، كمان بيكون كتير منيح. مرسي مرة تانية لكل اللي حضرونا وبتحضرونا بحلقة جديدة من القلعة بودكاست السيادة الفردية.